FM. الكلمة ليك. نحكيو على المجلس التاسيسي وتجربه المجلس التاسيسي، بماذا والكراسي الاخضر. voilà، بشنو خرجت؟ simili cuir، راهم ماهمش cuir. ماهمش cuir. ويعرقوا وما خبلونهم. وكل شيء يضرب يلصق. اللون خايب. بشنو خرجت سلمى بكار من تجربه المجلس التاسيسي؟ تجربه كبيرة كبيرة كبيره. الحقيقة تعلمت برشا حاجات، تعلمت ساعه، تعلمت اللي ما حقنيش تعلمته اما مانيش نمارس فيه، اللي هو الكذب والتراجين تاع السياسيين وما نحبوش. اما تعلمته. وحاولت اقصى جهدي وما كانتش حاجة سهلة باش ديما ديما خطابي ما يتبدلش ونكون ديما كما انت، كما انا، وكما انا كشخص، وكما انا كسينمائيه اللي نقول كلمتي وما يهمنيش ونقولها باي طريقه. Cap FM. الكلمة ليك.